خذ لك هذه المعلومة الرائعة قبل ما تنعس. الله سبحانه وتعالى كيقول في سورة الإخلاص: قل هو الله أحد. لكن السؤال هو علاش ما قالش قل هو الله واحد وقال بالضبط قل هو الله أحد؟ شنو الفرق بين واحد وأحد؟ هنا غتعرف جمال اللغة العربية ودقة القرآن الكريم. كلمة واحد كتبعها اثنان وثلاثة وزيد وزيد، بالإضافة إن كلمة عندها مؤنث واحد وواحدة، لكن كلمة أحد هي كلمة منقطعة العدد وما عندهاش مؤنث نهائيا. داكشي علاش كنقولوا رجل واحد، لكن الله أحد. جمال القرآن هو هذا. بلاتي في غادي ما تنساش معاك واحد ال follow وشي j'aime إلا بغيتي تستافد كثر.